في هذا المكان سقط برميل متفجر، ولكن في الحقيقة برميل على شكل حاوية كبيرة أدى إلى هذا الدمار. طبعا هذه أسطح منازل سويت بالأرض تماما، منازل سويت بالأرض في مدينة اللطامنة بريف حماة الشمالي. واضح آثار الدمار من جراء القصف بالبراميل المتفجرة. الحقيقة دمار كبير، منازل سويت بالأرض. هذه أسطح منازل، هذه أسطح منازل، هنا كان منازل دمرت بشكل كامل من جراء سقوط حاوية كبيرة على مدينة اللطامنة بريف حماة الشمالي. واضح حجم الدمار كبير. إذن هذه أسطح منازل 23/2/2015 مدينة اللطامنة بريف حماة الشمالي.